Yo، انا رايحة اسوي مرقة بيض وياها راس بصل لحم، بس اكمل الطبخ واجي اصب لك. اي حتى اي شنو بقدش انا؟ لا، اطيح حظك هنا فلش فلش وما اريد غداك. يلا ولي، يلا خلنا اروح الفراش وانام. على محمد، قول يا الله. تتناقرون، هي مو الغدا مو لكم ولا الها، الي الغدا. انا هسه اخليك تاكل من عندي، بس تعال، وين راح نايم؟ تعال اعطيني بوسه. رجل حبيبي، تدلل، سويت لك. شنو؟ وين هاي؟ هذا طبه بالغرفه، راح يصمت صمت. هذا الله، كل شيء ما سويت لها، بس هي كضتني خنقتني وباستني منه، انا سويتها حمرة. وثاني شيء، يلا طلع برا، ما له خلق. كان اثنين كم شيء، كنت باكر اطلقك وانت باكر اقامش بالعشيره. يلا اخبطني وعلى موتني، تموت، قطعني تقطع. اخ، خلنا نروح اشتري حفاضه، قمت اغردم. الله اكبر على راسك عمي، وين رحت؟ اعلمك، والله اعلمك. ولك البنية، يما البنية، سوي شو اسوي؟ ما تقولي شو اسوي؟ خلنا اقفل البيت واروح لاهلي احسن لي.